انا عييت. السلام عليكم، لا اله الا الله محمد رسول الله والصبر. محمد انا مشكل عند العين درنا، ما خلاونيش نخدم، ما خلاونيش نخدم، ما خلاونيش نخدم. ابو محمد انا شاريها، هاي زريعه تاع الخارج، شاريها ب 18000، شاريها ب 18000. السومه تاعها هاي وراك. اريزونا، اريزونا من 28، من 9، من 9 فيفري 2026، وانا داسها في الفريكو، غير الفريكو تاعها لاني كاريه لا بزاف. داسها هنايا وجبتها هنايا. الان الاخر الابلو راني في عين سيد علي. انا عندي هنا حوالي 18 هكتار بطاطا هذه راح نغرسها، وعندي 30 هكتار قمح، عندي 30 هكتار قمح راهي مليت من غذائي. وحنا شباب كان ما طالبين منكم والو، حنا رانا باين نخدموا على رواحنا، وحنا ما كان حتى دعم راه عندنا. انا نخدموا برزاقتنا ورزقت بوياتنا خلاوها هنا، رانا نخدموا به. الى هداكم ربي يعاونونا نسيت، عاونونا نطلبوا من ذي شركة تاع ساربا كي يوجد المنتوج تدي علينا المنتوج، هذا مكان تدي علينا المنتوج وافير والاخر ويخرجوا يشوفوه والاخر بالتعيار بكل شيء كاع. هذا ما نحوسوا المنتوج، ما نعياوش ونضلوا نجرو، يعني نتعبوا هكا مع الزبل ومع الزريعه ومع الغلة تاعنا، مع الماء تاعنا، مع صوالحنا، مع تراكتوراتنا، مع الافراد تاعنا، المهم مع صوالحنا كاع كينا. وكي يوجد المنتوج تدي علينا ضبط المنتوجات هذه، تدي الشركة تدي علينا وصاي. هذا ما طالبين، ما طالبين والو سيدي. هذا ما message ماذا بيا يوصل لسيدي الرئيس. اخويا عين دفله راهي ليكم. انا نروح للجنوب، عندي تراب ثماك يجيب ذهب. فلاح الحقيقي يقول له يجي هنا يخدم، تقعد في عين دفله وخدم l'affiche وقول لي عندي البطاطا. فلاح الحقيقي هاك يرفد الزبل. دور من زرع شو كان دايرة خالي، دور دور دور. اقعد يا عين دفله وسكاني l'affiche. هذه نبوس انا الفلاحة، ها شوف هذه يا وهذه يما، ها شوف يا ربي سبحانه وتعالى. هذه انا معي، هذا هو الامن الغذائي. ازرع منه البطاطا مليه. وحنا كنديرو، احنا ما عرفناش كنديرو دوك، ما عرفناش نحوسوا على الشباب يخدموا. رانا هنا شاكم تحوسوا علينا نخدموا، نوفروكم البطاطا، نوفروكم القمح، نوفروكم الطوماطيش، كاع الوسائل حاجة اللي نقدروا عليها. يا خويا احنا ما مسخصين والو منكم. نحوسوا حنا نخدموا بالحلال، نخدموا والدولة تعاوننا برك، تعاوننا بالشيء اللي تقدر عليه، بالشيء بالاجراءات اللي تقدر عليها قانونيا. نخدموا c'est réglé. القمحه هاي وراك فلاحة هنا راه عندي 30 قطعه، البطاطا راه عندي منها 20. هاني هنا بربي ان شاء الله مسهل. اليوم الجمعة 2 ماي 2026، باقي يقول لك فيديو قديم ولا. البطاطا دي راح نغرسها في ال dix، في ال dix ماي الا كتب ربي ان شاء الله. ها هو راه تراب يجيب الذهب، ها الرملة انا ناكلو هنا في الرمل وفي الزبل يا خويا. اجرنا عند ربي سبحانه، اجرنا عند ربي سبحانه، وربي هو اللي يتولانا سبحانه. كل واحد يدي حقه عند ربي سبحانه. والسلام عليكم وسمحونا على كاش dérangement، و dédicace للجزائر من الداخلة للخارجه، l'Algérie كاع. والسلام عليكم.